اليوم راح اخذكم جولة الى سيتي سنتر، هذا المول اكبر مول في قطر، سيتي سنتر اسمه. اللي يحب يجي لقطر يسأل على هذا السيتي سنتر ويشوفون الاجواء. اعتقد 4 طوابق او 5 طوابق حسب ما اعرف عنها. كلش حلو. هناك اشياء ترفيهية. هسه راح ندخل للمول، وهنا ملاعب العيد، اما مال اطفال، شغلات تدخل لها ببلاش، هاي للاطفال. هنا كل شيء ببلاش، كل شيء ببلاش مال الاطفال. بامكانك تدخل لهذا المكان ويقيموا لك بالواجب ويودونك وين تلعب ببلاش. هو يقول لك انا اريد اخدمك، خصوص هاي الامور الترفيهية للاطفال. اشوفه فارغة ما بيها ناس هواي وكل شيء ببلاش. وهسه راح ندخل لهذا السوبر ماركت نشوف ايش بيه ما بيه. هاي لو هنا الاطفال لو شو اسمه يلعبون بيها طوبة. الشغلات الترفيهية لازم تكون موجودة بهذا المول. اللي يحبون الرياضة، اللي يحبون يتونسون، اللي جايين من الشغل مباشرة يجي هو وجنته يتونس هنا ويروح ياخذ له دوش وينام وبعدين يرجع. ما تروح لليابان وتشوف ايش عندها ما عندها. وهنا صعدنا المصعد نشوفكم المول ايش كبراته. وهذا المول من طابق الرابع، شوفوا حتى خفت يا رب والله بدي توقع. وأول ما تدخل المول لازم تستمتع بهاي الأشياء. How are you brother? Good. Everything okay? Yes. What you make? Cinnamon. Nice. وهنا ملاعيب الأطفال. بالك مدينة ألعاب هاي بداخل المول، بداخله نفسه هو المول موجود ألعاب للأطفال ترفيهية. وهنا اتجاه ابو الورد. والعطورات بأنواعها، مركز، خبط. والآن لازم ننزل هاي الحبشكلات ونخليكم بتفاصيل هاي الجولة الحلوة. أجواء لطيفة، أجواء جميلة في مول قطر. هذا أكبر مول في هذه المدينة، قريبة على سوق واقف. وهنا خانة العطورات، خاصة هم يحبون البخور. وهنا عشاق البلاي ستيشن. يعني مخلين أشياء ترفيهية وببلاش تلعب بالمول. وهنا الملابس، شغلات. شنو اللي ببالك تلقاه. الأجواء جميلة. في City Center. هذا اسمه City Center Mall.